اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم جميعا. أحبابي في الله، مرحبا بكم في قناة دروس وملخصات تموهلة. راح نكملوا مع بروجي نيميرو 2 سيكونس 2 بالنسبة لسنة رابعة ابتدائي وين توقفنا، وراني دايرت لكم سلسلة تاع اختبارات وامتحانات وتقويمات باش هكا هذا واش راح نشرح دوكا راح تلقاوه في التقويمات. اولا في سيكونس 2 واش راح يقراو في بروجي نيميرو 2 سنه رابعه ابتدائي. écrire des vœux pour une fête traditionnelle. écrire des vœux يعني نكتبوا تهاني بمناسبه عيد تقليدي. traditionnel معناها تقليدي. عندنا لي فات عاشوراء يعني عاشوراء، عيد الفطر اللي راهو قريب ان شاء الله، ربي ان شاء الله يتقبل ان شاء الله الصلاة والقيام والعبادات كلها ان شاء الله يا ربي هذا رمضان. وعندنا عيد الاضحى اللي هو عيد الاضحى طبعا، وعندنا يناير اللي هو يناير. pour souhaiter une bonne fête باش نتمناو يعني عيد سعيد. واش نقولوا joyeuse fête ولا bonne fête ولا heureuse fête. هادو كامل راح يكون نقولوا معناتها عيد سعيد. joyeuse fête، bonne fête، heureuse fête معناها عيد سعيد. عندنا البريفيكس دو نيغاسيون. واش معناتها بريفيكس دو نيغاسيون؟ شوفوا لو بريفيكس يجي قبل الكلمه يا اخي، هما هكا كيما هدايا، هذو سي دي بريفيكس نزيدوهم قبل الكلمه. زعما هاي لي كلمه نزيد لها هنايا في الاول، هنايا كي نزيد لها منا نسميها بريفيكس، وكي نزيد لها منا حاجات نقولوا لها سوفيكس. منا سوفيكس منا بريفيكس يا اخي. هذو لي بريفيكس دو نيغاسيون يعني هذو اللي نزيدوهم قبل الكلمه اللي راح تعطينا النفي. عندنا دي وعندنا مال، عندنا هادوما زوج عفايس نزيدوهم قبل الكلمه وهذيك الكلمه راح تولي ضد يا اخي. مثلا نعطيكم مثال، فيسي راني نفيسي يا اخي، هكا فيسي ديفيسي نعاود نحي. كولي يلصق راني كولي. ديكولي معناتها راني نحيت هذيك لاكول، هذيك نحيتها العكس. كولي ديكولي زدت الدي مع الاول، كولي زدت لها الدي من القدام ولات ديكولي. كي تولي ديكولي راهي ضد كولي يا اخي. معناها سي دي زونتوني، راح نتحصلوا على الاضداد اللي هما لي كونترير. هناك كلمات نضيف لها لواحق ولا سوابق، يعني ما نقول عليهم سوابق بس يجوا من الاول لتعطينا ضد. فمثلا نجد مال ودي، من بينها مال ودي. عندنا كي نقولوا مال كيما heureux نزيدوا لها مال تولي malheureux. heureux سعيد، malheureux حزين. تعطيت الضد. propre نظيف، mal propre غير نظيف. زدت كلمة مال بدلت المعنى تاعها، رجعتها ضد. دي بليي معناتها نطوي، بليي دي بليي معناتها نعاود نحي الطوية. برونشي دي برونشي كيما نقولوا زعما على التليفون تاعنا نقولوا ابرونشي يتشارجا، ابرونشي يا اخي. برونشي دي برونشي نعاود نحي. شارجي دي شارجي يا اخي. التليفون تشارجا ودي شارجا زدت غير الدي من القدام ولاتنا الضد. هذو هما لي بريفيكس دو نيغاسيون. دوكا لانفينيتيف دي فيرب. لانفينيتيف اصل الفعل. واش معناتها ديجا الفعل لو فيرب دايما نصيبوه يا كونجوغي يا الانفينيتيف. واش معناتها كونجوغي؟ معناتها مصرف، معناتها خلاص راني صرفته. هو يذهب، هي ذهبت، نحن ذهبنا، جلسنا، جلست، جلستما، انتم جلستم. هذه هي كونجوغي. مي لانفينيتيف معناتها جلس، يعني فعل الاصل هو جلس. من جلس جبنا جلستم، جلستما، هم جلسوا، يجلسون، اجلس. شتو هادو كامل سي دي فيرب شغل كونجوغي. بصح لانفينيتيف تاع هذا كاع واش قلت؟ وشنو هو لانفينيتيف في الاصل تاعو؟ هو فعل جلس درتو في الماضي، درتو في المضارع، درتو في الامر، درتو مع كامل الافعال هكا باش قدرت يكون كونجوغي. ها كيف الفرنسيه كونجوغي كي نقولوا بريبارون نحضروا.
بصح الفعل تاعو نحضرو، حضر هو الفعل. إذن préparer، préparons، préparer. choisissons نختارو، اختار فعل خير ولا اختار. choisir، préparer، choisir هذا يقولوا له l'infinitif. شوفوا خلاص بالاي ار، او ار و ار او. faisons، faire هذا أصل الفعل نقولوا له لانفينيتيف. أصل الفعل في الفرنسية نقولوا له لانفينيتيف. وكي يكون مصرف نقولوا له ان فيرب كونجوغي، يعني فعل مصرف. لانفينيتيف معناها الأصل تاعو. ملاحظة في اللغة الفرنسية إذا التقى فعلان، يعني يتلاقاو زوج أفعال قدام بعضهم، في الأول دائما يكون مصرف، يعني الأول نصرفو نورمال، نصرفو على حساب الفاعل تاعو. اذا كان إيل ولا جو ولا نو، هذاك الفعل نصرفو على حساب الفعل اللي قبله. اما الثاني الفعل اللي قدامه يكون على انفينيتيف، يعني اصله مثلا il faut aider، il faut يجب رانا صرفناها. aider مساعدة، يساعد، ما نقولوش يجب يساعد. يجب هذه لازم نرجعها فعل غير مصرف. لي بوفغ يعني الفقراء، يجب أن نساعد الفقراء. هنا ما نقدرش نرجعها بالعربية باش تفهموني. il faut، شوفوا هذا falloir، لو فيرب falloir، لو فيرب falloir هذا راهو مصرف. يخي كي راهو مصرف يجي هو الأول، موراها يجي لانفينيتيف، يجي فعل غير مصرف اللي هو aider، aider les pauvres، il faut aider les pauvres. دوكا لا فراز سامبل. واش معناتها لا فراز سامبل؟ يعني الجملة البسيطة. لو فيرب راح نتعرفوا دوكا على لو فيرب. لا دانيير فوا تعرفنا على لي سوجي، هاد المرة راح نتعرفوا على لو فيرب. لو فيرب انديك اون اكسيون او ان ايتا، يعني الفعل يدل راح يعطينا اون اكسيون، يعني حركة ولا حالة. ياخي ينقسم الفعل في اللغة الفرنسية إلى 3 مجموعات. الفعل عندنا 3 مجموعات في اللغة الفرنسية. عندنا المجموعة الأولى، المجموعة الثانية، المجموعة الثالثة. أفعال المجموعة الأولى هي أفعال المجموعة الأولى تنتهي ب ER. أفعال تنتهي ب ER مثل jouer خلاص ب ER، parler ER، regarder ER. ياخي سهلة. دوكا المجموعة الثانية دوزيام جروب، أفعال المجموعة الثانية اللي تنتهي ب ER: choisir، finir، réussir. شتو هادو اللي خلاصو ب ER دوزيام جروب، ER premier جروب. تروازيام جروب هنايا مشكل. تروازيام جروب على بالكم كاين أفعال صامتة لازم تحفظوها لأنها غير منتظمة، يعني ما عندك حتى حل. هكا اني كبيره ومازال دي فوا حتى نحوس في القاموس باش نعرف كيفاش يتكونجوغا هذاك لو فيرب. كاين بزاف افعال تاع تروازيام جروب شويه واعرين. المهم يخلص بغو، وار، اير و ار، مثل بروندر، فولوار، كورير اي الي. تقولوا لي هنا خلاص اي ار وهنا خلاص او ار، على ما حطيناهمش هنا؟ هادي نروحو نسقسو اللي اخترع اللغه الفرنسيه. كورير باسكو لو كان نصرفها عفوا نروحو زعما الالي. وشنو هي لا تيرمينيزون تاع الي؟ الي نقولوا عليها عفوا الي كي يكون او ار، كي يكون او ار. هنايا شنو هي لا تيرمينيزون كي يكون او ار؟ نقولوا او اس، او ان اس، او زد، او ان تي. يعني كيما هنا الي نورمالمون نديرو غير هكا ونحو نديرو او ولا او اس ولا لا هي الي نقولوا جو في. شتو كيفاش تبدلت كاع؟ لان فعل غير منتظم. عفوا نقولوا جو في، tu vas، il va، nous allons، vous allez، ils vont. شتو كيفاش تبدل؟ يعني هذه ما عندناش حل تاع تروازيام جروب عفوا يتحفظوا. يقدر بالتدرب كل مرة يتلاقى بفعل راح يشفع عليه وراح يدخلوا في راسه. on se pose la question que fait le sujet، يعني باش نجيبوا الفعل راح نقولوا واش راهو يدير الفاعل. ويكون في الجملة كونجوغي ولا يكون الانفينيتيف، يعني يكون في الجملة يكون مصرف ولا يكون غير مصرف. مثال:
Ma grand-mère chante des vieilles chansons. جدتي تغني أغاني قديمة. أخي وراه لو فيرب ما grand-mère هي جدتي. كو في ما grand-mère واش راهي دير الأم تاعي؟ ما grand-mère عفوا جدتي، ما جدتي هي لو سوجي. كو في ما grand-mère واش راهي دير جدتي؟ راهي تغني chante. chante سي لو فيرب. هاكا نكونو جبدنا عرفنا نجبدو وراه لو فيرب، يعني جبدنا عرفنا كيفاش نجبدو لو سوجي ومن بعد عرفنا كيفاش نجبدو لو فيرب، وان شاء الله حنتعلمو كيفاش نجبدو لو سي او دي و لو سي او اي. عندنا لا فراز امبيراتيف. لا فراز امبيراتيف هي الجمله الامريه، يعني نأمر ولا ننصح. هي جمله تبدا بفعل امر او نصيحه. تعلمنا لا فراز افيرماتيف تبدا بالماجيسكول وتخلص بوين، جمله مؤكده، جمله عاديه. تعلمنا لا فراز انتيروغاتيف. لا فراز انتيروغاتيف هي جمله استفهاميه تبدا بالماجيسكول وتخلص باغ ان بوين دانتيروغاسيون، يعني علامه استفهام. تعلمنا لا فراز اكسكلاماتيف. لا فراز اكسكلاماتيف هي جمله التعجبيه، يعني تبدا بالماجيسكول وتخلص بعلامه تعجب. وعندنا لا فراز امبيراتيف هي جمله امريه. sortez de la classe. sortez de la classe يعني اخرجوا من القسم. sortez اخرجوا ماشي اخرجوا من القسم، باسكو sortez بزاف. sortez de la classe اخرج من القسم. ne cours pas si vite ما تجريش بزاف، راني ننصح بصح هذه امريه يا اخي. ne cours pas si vite. دوكا لو فيمينين دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف اللي هي صفة المؤنث. عندنا الاو تولي اوز والاف يولي فو. لادجيكتيف كاليفيكاتيف واش معناتها لادجيكتيف كاليفيكاتيف؟ اللي هو الصفة يا اخي. الصفة هذه واش تصف لنا اون بيرسون انسان، اون شوز شيء، ان انيمال حيوان. يعني هذه لادجيكتيف كاليفيكاتيف، هذا الصفه هذه راح توصف لنا انسان او حيوان او شيء. لادجيكتيف ساكورد معناتها يتربط. ساكورد الصفه ترتبط ان جونغ اي ان نومبر. ان جونغ معناتها بالجنس، يعني مذكر ولا مؤنث، يعني ماسكولين و فيمينين. ان جونغ معناها اذا كان مذكر راح ترتبط صفه بهذاك الاسم. اذا كان زعما نقولوا عليه نقولوا الطفل جميل صفه يا اخي. الطفل جميل صفه. طفل مذكر جميل مذكر يا اخي. هكا لصقت معاها كيما راهي تبعها كيما في اللغه العربيه. اون جور اوسي او فيمينين. كنقولوا طفلة ما نقولوش طفلة جميل. طفلة جميلة نرجعوها تاني مؤنث. هي مؤنث نرجعها مؤنث، يعني صفة تتبع الموصوف في اللغة العربية. وفي الفرنسي l'adjectif qualificatif s'accorde en genre et en nombre. en nombre اللي هو singulier إذا كان مفرد طفل جميل، مفرد طفل جميل. أطفال جميلين نرجعها الجمع، ما نقولوش أطفال جميل، لا فهمتوا؟ هذه الصفة تتبع الموصوف. l'adjectif masculin يعني الصفة المذكرة terminé par اللي تخلص بالاف. الصفة اللي تخلص بالاف، الصفة اللي تخلص بالاف الصفة اللي تخلص بالاف رجعوها avec un ve، رجعوها v. والصفة اللي تخلص ب او كيما راكم تشوفوا او نرجعوها اوز يا اخي. اوز يعني اذا كانت هذيك الصفة خلصت بالاف وقالنا نكتبوها للفيمينا راح نغيروها تولي ف. واذا كانت او خلصت ب او تولي اوز، كيما اوغو اوغوز، سبورتيف سبورتيف يا اخي. نورمالمون درت الجدول ما على باليش كامل وراه. المهم معليش ان شاء الله يكون مفهوم ويكون واضح واش شرحت.
واذا ما كانش مفهوم خلوا لي في التعليقات، راح نقراهم ان شاء الله وراح نجاوب عليكم. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.